السلام عليكم، جمعة مباركة إن شاء الله. مرحبا بكم في لاشين 100%، وإن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إذا اليوم إن شاء الله راح نديروا تحضيرات بمناسبة المولد النبوي الشريف. كاين يطلبوا مني على لو كونت فيسبوك تاعي 100%، قلتوا لي اذا كاش افكار تقدري تخدميهم منا ولا واش نديروا في هذا اليوم المبارك لاطفالنا ولتلاميذنا. انا قررت نخصص نهار اليوم لهذه المناسبة. اذا راح يكون المحتوى تاع هذا الفيديو فيه امثله على مسرحيات واناشيد واشغال يدويه اللي نقدروا نحضروها في هذه المناسبه. اذا بالنسبه للمسرحيات، اولا راني حطيت لكم رابط التحميل في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو. نتوما اختاروا واش تساعدكم. انا راني حطيت لكم 3 انواع، تحبوا تلخصوا منها، تحبوا تنقصوا فيها، تحبوا تبدلوا الادوار، تحبوا تزيدوا الكلمات. يعني راني حطيت لكم بصفه عامه وانتوما اختاروا واش حبيتوا. نفس الشيء بالنسبه للاناشيد، حطيت لكم اناشيد وانتوما اللي ساعدتكم واللي حبيتوا ديروها مع تلاميذكم ولا مع اطفالكم في البيت براحتكم. كاين بزاف مدارس اللي مداري يديروا الحفل تاع المولد النبوي الشريف، سما يتلموا كامل الاقسام وكل قسم يقدم حاجه. دونك تقدروا تدوا فكره من الموضوع تاعنا تاع نهار اليوم. وبالنسبه للاعمال ولا الاشغال اليدويه، يعني لي زاكتيفيتي اللي راح نقترحهم عليكم سهلين، راح نديرهم الان مباشره وانتم شوفوا واش يساعدكم. ماشي غير الاستاذ اللي يقدر يقدمها مع التلاميذ تاعو، حتى لي بارون يقدروا يديروها مع اطفالهم ولا في لا ماتيرنال، لانها اشغال في متناول الجميع. اذا كاين اللي قالوا لي ثاني استاذه انت واش كنتي ديري مع التلاميذ تاعك؟ الوغ انا مع تلاميذي تنقول لهم لبسوا ملابس تقليديه اذا عندكم، ولا حضروا روحكم كلكم رايحين للعرس مثلا. كنت نحني لهم ايضا، كانوا يروحوا فرحانين. شغل ما نعرف واش درت لهم، يعني تلميذ حاجه بسيطه هكا باحتجاج خفيف من عند المعلم راح يفرح به بزاف بزاف، ما يكون غير صغير. ايضا كنت نتكلم لهم على السيره النبويه، ماذا بيا ايضا تطرقوا لهذه النقطه وتكلموا لهم شويه على السيره النبويه ولا ديروا لهم هكذا ملخصات. بالنسبه لي زاكتيفيتي راح نبداو باول نشاط. اذا كما راكم تشوفوا اول نشاط راح نخدموا لهم دي بتي ساك نحطوا لهم فيه كلكو بونبون. دونك انا كوم ساك فضلت ندير هذا الشكل. اذا ما خرجتوش على دي في بلونش عادي، خرجتو على اون في كارتوني باش يجينا حاجه سوليد ونقدروا نطبقوها. دونك نقطع اولا بالمقص هاد الخطوط بهذا الشكل. اذا نتحصلوا على هذا الشكل اون فا بليي وين كاين النقاط. اذا الان نديروا اللصقه لاكول ونلصقوا هاد الجوانب. دونك تحبوا غير عادي، تحبوا بيستولي. بعد ما لصقنا الجوانب بلاكول ها هو الشكل اللي نتحصلوا عليه. اذا نشوفوا من تحت مكتوب ذكرى المولد النبوي الشريف. تقدروا تزيدوا 2021 اذا حبيتوا. راح تلقاو هذا الشكل على بي دي اف في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو، في هذاك اللين اللي قلت لكم خليته لكم في اناشيد مسرحيات ونشاطات. راح تلقاو فيه ميم هذا النشاط. دونك تقدروا تمبريميوه جوست على ان كارطون يكون ريجيد ماشي اون فوي بازيك، باش هكذا ياخذ لكم شكل وتقدروا تحطوا فيه واش حبيتوا لداخل. دونك انا مثلا راح نحط لداخل جو شوكولا، نتوما تقدروا تحطوا معاه مام حلوه، تقدروا تحطوا لهم نبوله باغ اكزومبل. دونك هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه في الاخر. اذا نروحوا نشوفوا النشاط الثاني. اذا انا راح ناخذ ورقه امبريميت عليها هذا الشكل ونجي نلصق على كامل الاطراف لي باتون ديسكيمو. هما يجوا بهذا الشكل ما فيهم والو. كاين اللي يجوا ديجا كولوري، انا ديت لي سامبل وانا اللي درت لهم لا بانتور. وانا درت لهم لا بانتور. دونك خديت لون وردي وديت فيولي وديت اورانج، ودوك نجي نلصقهم كامل لهنا باش نتحصلوا على ان طابلو، على ان كادر.
هاو الشكل اللي نتحصلوا عليه بعد ما نحطوا لي باطون سور لو كوتي. دونك تحبوا تخلوه هكذا، تحبوا تاخذوا ورق اخر وتوضعوا عليه هذاك لو كادر بهذا الشكل. جو ديكور بلو روبون اديزيف. هاو لو كادر تاعنا، نقدروا نديروا هنا دو ترو ونجوزو ان روبون باش نعلقوه باغ اكزومبل. دونك الاطفال يقدروا يكتبوا لداخل واش يحبوا ولا يديروا لو كولورياج داخل لي ديسان اللي خاصين بالمولد النبوي الشريف. نحتاجو قطن، سواء قطن دائري سواء قطن مربع. نسحقو دي روبون ونحتاجو هنايا هاد الاشكال خرجتهم على حسب لو كوطون. دونك اذا درتو لو كوطون كاري ديروا او ميم طون لو موتيف يكون كاري باش يجيكم شباب خير. اذا نقطع انا هاد الاشكال، ناخدو اولا لامبريمي نقلبوه، ناخدو لو روبون نوضعو لاكول لهنا، بعد ما نلصقو لو روبون نجو نلصقو لو كوطون. دونك نعاودو نديرو لاكول توت اوتور. هاو الشكل اللي نتحصلوا عليه. لما تجيو ديروا لاطفالكم ولا لتلاميذكم الحنه توضعوا غير بهذا الشكل وتربطوا لهم منه. نقوم بنفس العمليه. اذا هم الشكلين اللي عملتهم. كاين اللي راهم يديروهم بيرسوناليزي، يعني كاين الاسم تاع افراد العائله تاعهم ولا الاسم تاع التلاميذ تاعهم. فكره مليحه ثاني تقدروا تقوموا بها في المدرسه ولا في البيت. انا اليوم اخترت هذا النوع العادي. نتمنى انه تكون عجبتكم هذه الفكره ونشوفوا النشاط الرابع. اذا لهذا النشاط نحتاجو دي بوجي ونحتاجو اوراق تكونوا امبريميتوهم بهذا الشكل اللي حبيتوه. انا خرجت هذه وخرجت هكذا، ما درتهمش بيرسوناليزي بالاسم كيما قلت لكم. انا ندير بصفه عامه على حسب لو تام تاع المولد النبوي الشريف. ونسحقوا ان ليسور تكونوا شعلتوه وحطيتوه يسخن مليح ولو بابي كويسون. اذا نشوفوا العمليه كيفاش. ناخذ بابي كويسون نقطعوه قيس لو طور اللي راح نستعملوه. ناخذ بطاقه نحطها هنا ونحط فوقها لو بابي كويسون. ناخذ لو ليسور ونجوزوه لهنا بهذا الشكل. نلهاو لو ديسان تاعنا كيفاش يجي. نزيد ناخذ الشكل الثاني نوري لكم مره ثانيه. لي ليسور هو سخون نجو نمروه على هذوك الجوانب تاعنا على لو ديسان بهذا الشكل. مع الثانيه كيفاش تجينا. للنشاط الاخير نحتاجو فيش كارتوني، ورقه تكون كارتوني لونها اسود نطبقوها على 2 بهذا الشكل. راح نخدموا بها بطاقه التهنئه. نحتاج ايضا ورقه هكذا بهذا الشكل فيها تهنئه بمناسبه المولد النبوي الشريف. تقدروا تكتبوها بيديكم ولا تمدوا للتلميذ يكتبها ولا لوليدكم يكتبها ولا يرسم اي شيء يحبوا لداخل. نحتاج ايضا 2 مستطيلات من هذا النوع. نبداو في العمل.
بعد ما نلصقوا بطاقه التهنئه الداخل نعاودو نغلقوها. ناخذ هذيك لا بوند دوري ونجي نوضعها لهنا بهذا الشكل. ونجي نوضعوها للاسفل. دونك هام لي دو موديل اللي درتهم، وحده في لو بريون وحده في لو مات. هذه درتها بهذا الشكل وهذه درتها بهذا الشكل. نشوفوا الان لي بوجي، نسحقوا دي في دوري نقطعوهم بهذا الشكل ونسحقوا ان بابي. دونك لو بابي راح ندوروه نتوقفوا مع هذا الحد، نقطعوا بالمقص ونلصق. الان ناخذ هادو ونجو نلصقوهم هنا بهذا الشكل. اذا هام لي الشموع تاعنا بطريقه سهله فيديو شابين. تحبوا ديروا لهم دي ديكوراسيون لهنا بوركوا با. اذا هادو هما النشاطات اللي شفناهم نهار اليوم، نتمنى انهم يكونوا عجبوكم وتكونوا استفدتوا منهم. اذا درنا شمعات بيرسوناليزي ودرنا دي كوطون بيرسوناليزي بمناسبه المولد النبوي الشريف. درنا لو كادر، درنا بطاقات تاع التهنئه، هاي كيفاش تجي من برا، هاي كيفاش نديرو لها لداخل. درنا لو ساك بور لي بونبون ولا بور اون سوربريز للاطفال. ودرنا شمعات غير بالاوراق. ما تنساوش تشوفوا لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو، راني درت فيها رابط للتحميل على شكل PDF كامل المسرحيات والاناشيد وملخص تاع السيره النبويه وعده نشاطات اخرى ومام لو شيما باش تعملوا هذا الساك. دونك نتمنى انه هذه الافكار تكون عجبتكم. ولا اول خطره يلتحق معنا في القناه نقول لك ما تنساش تابوني باش يلحقك دائما جديد. والسلام عليكم.